أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. وإذا وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالد وبالوالدين وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين وال وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون ثم توليتم ثم توليتم إلا قليلا منكم
إلا قليل قليلا منكم وأنتم معرضون إلا قليلا منكم من قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تجردون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أقررتم وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أقررتم وأنتم تشهدون अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى وبالوالدين وبالوالدين إحسانا وذي القربى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واليت وبالوالدين
पढ़िए। وبالو- وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولون للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم. ثم توليتم إلا قليلا منكم दोबारा पढ़े। ثم توليتم إلا قليلا منكم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أقررتم وأنتم تشهدون